ثم كان علقة فخلق فسوى وجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ما شاء الله. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. سبحان الله. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ما شاء الله ما شاء الله. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. ما شاء الله بارك الله بارك الله. ما شاء الله ما شاء الله. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى ثم كان علقة فخلق فسوى يا شيخ لست عليك ما شاء الله بارك الله في حياتك. ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على الموتى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى ما شاء الله ما شاء الله ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى ما شاء الله صدق الله العظيم.